السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين. عايزاكم تشاركوا الفيديو ده النهاردة لأكبر قدر من أصحابكم وزملائكم على صفحات الفيسبوك وأي مكان، عشان موضوع الحلقة النهاردة مهم جدا جدا. زي ما احنا متعودين إن القناة هنا بتقول كل المعلومات اللي ممكن أي أم تروح تدفع فيها فلوس كتير عشان تسمعها، وهدفنا هنا إن احنا نوصل المعلومة للبيت بدون أي تعب وبدون أي تكاليف. فياريت تشاركوني الفيديو النهاردة وتساعدوني على نشر المعرفة والعلم لكل من يحتاجها. اعملوا اشتراك للقناة وفعلوا الجرس ودوسوا على اختيار الكل عند الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات بإذن الله. نبدأ موضوع حلقتنا، وهو ازاي اقوي الذاكرة عند طفلي. طفلي ذاكرته ضعيفة جدا، طفلي ما بيركز. في بعض الأنشطة اللي ممكن تساعد على تقوية ذاكرة طفلي، وهي أول حاجة في حاجة اسمها الشيء وظله. طبعا لو الأم عايزة تعرف ازاي أجيب له المجموعة دي، هي بتتباع في المكتبات، بيبقى عبارة عن كروت أو صور ونفس الصورة لها ظل أو معمولة مظللة كده باللون الأسود بس نفس الشكل، والطفل يبدأ يعمل زي مطابقة ما بين الشيء وما بين ظله. مرة على مرة أبدأ أزود في الصعوبة إن أنا أكتر له عدد الكروت قدامه. يعني الأول هبدأ بكارت، وبعدين أقوم جايبة الكارت التاني، وبعدين التالت، وبعدين أحط له 5 كروت وأديله الأشكال وأقول له حط كل شكل في مكانه. طبعا دي مهارات مهمة جدا للتذكر. أولا دي بتقوي الذاكرة البصرية جدا جدا، وكمان عملية التخيل والإدراك البصري. في نشاط كمان، وهو ازاي ان انا اخلي طفلي يرتب لي شكل مثلا من حيث الحجم، من الكبير للصغير او من الطويل للقصير. وطبعا بعد ما بلخبطهم ممكن نزود عدد الاشياء دي حسب التدرج في العمر الزمني. يعني كل ما ابني كان كبير انا بزود له الحاجه، لكن لو ابني صغير انا بكتفي بشيء واحد او حاجتين فقط. وكل ما بيعدي من نشاط معين او ينجح فيه اقدر انا ازود او ادرج في الصعوبه. في نشاط كمان مهم جدا جدا وهو بيقوي الذاكره جدا، ان انا دلوقتي ببدا اذكر لطفلي بعض الارقام او بعض الاسماء. اقول له مثلا 3 اسماء او 3 ارقام بطريقه كده ملخبطه او عشوائيه، واطلب منه ان هو يعيد لي تكرار الحاجات اللي انا قلتها دي تاني، بس ممكن اديله مهله كده ما بين ما انا قلتها لحد ما اطلب منه ان هو يعيدها تاني مده مثلا من 30 ثانيه ل 40 ثانيه، وبعد كده اطول المده او اكتر في عدد الحاجات اللي انا بطلب ان هو يعيدها تاني قدامي. طبعا كل الحاجات دي بتقوي الذاكره جدا. النشاط ده مهم جدا جدا، وهو ان يبدا يقول ارقام بشكل عكسي. بمعنى طفلي مثلا حافظ من 1 ل5، طب يلا نعد من 5 ل1. يبدأ يقول 5 4 3 2 1. دي حاجة بتقوي الذاكرة جدا. طب يلا ابني حافظ لحد 10، يبدأ يعد لي من 10 ل1 بشكل عكسي. ممكن أزود الصعوبة أخليه يعد من 100 لحد 1 أو من 50 لحد 1. طبعا اتفقنا ان ده بتختلف درجة صعوبة النشاط حسب العمر الزمني للطفل، وحسب كمان اجتيازه للنشاط البسيط. اجتاز النشاط بالسهولة دي لا، انا اصعبها له. طبعا انا بديكي نشاط واحد وانتي تقدري تشكلي منه كتير جدا او تستخدميه في حاجات كتير جدا. في نشاط كمان مهم جدا وهو فرز المجموعات. بمعنى اخليه يقسم لي الفواكه لوحدها، الخضروات لوحدها، الحيوانات لوحدها، الطيور لوحدها. استخدم في النشاط ده طبعا المجسمات او صور. ممكن كمان في ان انا استخدم الشوك، المعالق الكبيره، المعالق الصغيره، الشوك الكبيره، الشوك الصغيره، وابدا اقول له حط لي مثلا المعالق الكبيره لوحدها، الصغيره لوحدها، وهكذا. في نشاط كمان مهم جدا وهو انه يطلع لي الاختلاف ما بين صورتين، وممكن ازود الصعوبه دي عن طريق ان انا يكون الشكل فيه غلطه واحده وواضحه جدا. ممكن كمان ازود الصعوبه ان انا اجيب شكل فيه حاجتين مختلفتين عن بعض، وممكن اخلي يبقى 7 8 حسب درجه ذكاء طفلي او عمره الزمني، وممكن كمان حسب ان هو اجتاز النشاط ده فانا بدخله للنشاط الاصعب. في نشاط كمان وهو المتاهة دي بتقوي الذاكرة جدا وبتنمي الانتباه والتركيز، وكمان بتخلي عنده المدى والمدة بتاعة التواصل البصري كويسة جدا وبتتحسن. بمعنى ان هو يبقى مركز انه يوصل
الشكل معين، او انا مثلا مخليه يمسك القلم او يمشي حتى بصباعه على الشكل لحد ما يوصل للهدف اللي احنا عايزينه. طبعا كل دي بتنمي جدا الذاكره والادراك البصري عند طفلي، وبتنمي عنده جدا كمان التواصل البصري. اعملوا اشتراك للقناه وفعلوا الجرس، واعملوا مشاركه للفيديو بين اصحابكم عشان تنشروا الوعي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.